ما تنزل تشوف الزفت ده فين. يا مغاوري مغاوري انزل. حاضر يا ست هاني. تلاقيه مقيل كالعاده. مقيل؟ هو ده وقته. ايه ده؟ الحق يا ست هاني، الحق يا حافظ، مغاوري متربط ومضروب، شكلها فيها حراميه. تقول ايه؟ نهار اسود. حراميه ايه؟ يا نهار اسود. يا ربي احنا ناقصين المصايب اللي عماله تتحدث. ايه ده؟ بنتي هنادي، هنادي، ايه اللي حصل في مغاور من هنادي كمان؟ يا هنادي قومي يا ستي لازم نطمن الاول، يكونوا سرقوا حاجه ولا كده. بهدلوا الواد اللي بره خالص. بصي يا عم. ايه ده؟ الحق هنادي. هنادي يا بت. هنادي. الخيبه يا ربي، وايه اللي بيحصل لنا ده؟ قومي يا بت، بت. عايشه لسه الحمد لله. ايه يا بت اللي حصل لك؟ الحرامية يا ستي. طب حصل لك انت حاجه؟ لا جريوا. الحمد لله. طب وهما كانوا بيعملوا هنا ايه؟ كانوا جايين للست غزال. ايه؟ غزال؟ وهي غزال جت هنا؟ ايوه يا سيدي، كانت جايه تطمن عليكم. طمن علينا. راحت فين؟ راحت فين الطائر؟ بانهم خطفوها. خلصي. عملك الاسود اللي طالع لك في كل حته. ولا فين؟ وجيت هنا ازاي؟ جيت زي اوسخ كيس زباله متلقح على ظهر عربيه كارو. خلصي فهمني بس انا. انت عايزه الدبح يا روح امك وحياه امك. بص يا باريزه، انا قلت لك قبل كده كلها شوارع مفتحه على بعض وكله سالك على كله. هتروحي فين مني يا بنت الشوارع؟ يا اخي انت ايه؟ انت لا بترحم ولا بتخلي رحمه ربنا تنزل. ما تحتني بقى الوجه اللي عتاني. ما انا ممكن اعتقك يا باريزه، بس هم مش هيعتقوكي، عايزين يقتلوكي يا بنت الكلب. فوقي. يقتلوني؟ مين دول وليه؟ انا مكرر عليك يا باريزه ومدفوع لي العربون، وادي القرشينات هي يا روح امك. صدقها شميها يمكن تفوقك. عرفت لما بتخرجي بره بتوع خلوصي بيحصل في امك ايه؟ كفايه بقى كفايه. لو عايز تقتلني وخلصني من الدنيا دي، انا مش هتفرق معايا. اقتلني يا بنت الجزمه، انا قلت لك كنت خلصت عليكي وانت مغفله من ايديا. انا طول عمري مغفله من ايديك عشان بحبك. سبت لك روحي، دوست على جدتي، اديتك الامان بدل المره 100. في كل مره كنت بتبيع وتشتري في ام اللي خلفوني. انا ما اعرفش في الدنيا دي غير الشارع اللي انت مرمطني فيه. حتى اليوم اللي جيت اهرب منك فيه رحت نفس الحته اللي انت توتني فيها. غميت عيني ورميتني رجليها بالسكك تنحش فيا وانت تقبض، وتيجي اخر الليل تضحك عليا بكلمتين تقولي محدش مسكني شمشمه، زي ما تكون الشمشمه مش لما وسخت الليل. عايز تعمل فيا ايه تاني؟ حرام عليك يا تاني بقى. بكره بتاعنا ده ما بينزلوش الشمس يا خلوصي. احنا زي القطط كتب علينا نلقط رزقنا من صبايح الزباله. اخر النهار ندرس تحت اي بير سلم. لما البطن شبعت والهدمه نطفت قلت خلاص اكيد البال هيرتاح والدنيا هتضحك لنا وتورينا الحلو منها بعد ما طول عمرها مورينا المر. بس طلع الحلو ده تمنه غالي قوي يا باريزه. تمن رقبتي يا خلوصي مش كده؟ رقبتك دي طلع تمنها غالي قوي عندها يا باريزه. ساعات كتير كنت بسأل نفسي انا ليه بشتمها وبضربها وبزعق لها. اتاري كنت مداري حاجه جوايا مش عارفها. هو ده اللي اسمه الحب يا باريزه ولا ايه؟ هو الحب. طلعت بحبك ومعرفش يا باريزه. أول مرة صوتك يخبط وداني كلمة حلوة كنت مستنية أسمعها زمان. وديكي سمعتيها يا باريزه. كنت فاكر نفسي واد مخربش، الدنيا ممزعة في جسمه ومعلمة في كل حتة فيه. أبيع الهول ده وأضحك على ده وأنصب على ده بكلمتين إنجليزي اتعلمتهم من الراجل اللي كنت شغال عنده في البازار. وسخ أوي أو ملموس على الأرض كمان.
لحد ما قابلتك اول مره في الحاره وشفتك حسيت ان انا اعرفك من زمان قوي. عارف ان هو كلام مكرر وبيتقال في كل الافلام، بس كان هو ده احساسي ساعتها فعلا. ولما كنت بتبعدي عني ولا تختفي يومين في اي حته كنت بتوحشيني قوي قوي. وعارف برضه ان ده كلام مكرر، بس هو ده احساسي. لحد ما طلبوا مني ان انا اقتلك، حطوا رقبتك قدام مستقبلي قدام الكباريه. ساعتها بس حسيت احساس غريب قوي. حسيت ان هم عايزين يقطعوا حته من جسمي. انت طلعت حته مني يا بريده، طلعت غالي قوي قوي. طب واخرتها يا خلوصي؟ مش هنتجوز؟ عايزة نتجوز؟ هيحصل، حياتك لا يحصل. امتى؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. بعدها لك الأنوار في القعدة اللي ملهاش آخر. حاولي تنامي يا بنتي، حرام عليكي جدتك. مو معقول، مو معقول. خير يا بنتي، ايش صار؟ مصيبة يا ابوي، مصيبة. مصيبة ايه كفلنا الشر؟ ماني عارفة يا ابوي، بس الفيسبوك كله قاعد يقول عن فضيحة عمر النواوي، وان البوليس قبض عليه في وسط العيادة وسط العيانين. لا اله الا الله. فضيحة ايه يا بنتي؟ ماني عارفة، ماني عارفة يا ابوي. لا حول ولا قوة الا بالله. يا ربي هالمصيبة عمالة تنزل على دماغنا كده ليه؟ احنا ما عملناش حاجة وحشة في حد، حتى انت يا عمر. لا حول ولا قوة. غازي، غازي، انت فين يا غازي من الصبح؟ سايبني لوحدي في المصايب اللي انا فيها دي كلها، انت فين؟ مين اللي قالك مين؟ مين اللي قالك مين؟ انت بتعمل كده ليه؟ فيك ايه؟ الراحة يا بيبي، انت مش حمل المناهدة دي كلها. صحتك يا روحي. لا لا انت مش طبيعي. انت شارب حاجة؟ اي كده ازعل منك. تزعل مني؟ عمر اخويا في المصيبة السوداء اللي وقع فيها دي، وبكلمك بدل مرة مليون وما تردش عليا وترجع لي بالشكل ده وتقولي في الاخر ازعل.